السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم على قناة هاني الشريف اتش المتنوعة على اليوتيوب. ونبدأ بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نخش في الموضوع على طول ونتكلم عن السماعات الايبود والسماعات اللي هي الأذن البلوتوث اللي انتشرت في السوق وكل الناس بتستعملها، ومنها الأصل ومنها المضروب. لكن المهم عندنا ان السماعة لما تعطل ويحصل فيها مشكلة ازاي احنا نقدر نتعامل معاها بنفسنا. عندنا السماعتين اللي قدامنا دولت فيهم مشكلة واحدة، البيضة فيها مشكلة الصوت قاطع منها وشغالة تمام، والسودة ديت فيها برضك مشكلة الصوت قاطع منها لكنها شغالة تمام. فردة قاطعة صوت وفردة شغالة كويس جدا، لكن اللي بنكلمه بيسمعنا لكن احنا منسمعوش من طرف السماعة ديت. فاحنا دلوقتي بنحاول نعرف مع بعضينا ازاي نشغل السماعة. طبعا بنشغلها بضغطة طويلة بيبان لنا اذا كانت شغالة ولا لا، ضغطة طويلة تانية تفصل يبان لنا اذا كانت بتفصل ولا لا. وهنا حضراتكم بنشغل السماعة وبنشوف اذا كان فيها صوت ولا لا، عشان خاطر نركن السماعة اللي شغالة على جنب ونشتغل في السماعة اللي هي فيها مشكلة. طبعا حضراتكم الزرار اللي هو انا شاورت عليه ده هو زرار الاوف والاون. السماعة اللي احنا ركناها دلوقتي ديت شغالة مفيش اي مشكلة فيها، والسماعة اللي في ايدي دي هي اللي فيها المشكلة. وبداية المشكلة هنا حضراتكم ان الجلدة اللي ماسكينها اللي انا ماسكها في ايدي ديت المفروض ليها زي شبكة عازل حماية ما تدخلش تراب ولا تدخل حاجة ولا مية ولا حاجة داخل السماعة الود. فطبعا الشبكة دي مش موجودة والسماعة كلها طينة وحاجات من جوه، تمام. فأكيد وصل لها مية أو حاجة زي كده، ده السبب اللي خلى السماعة قطعت صوت. مع بعضينا احنا دلوقتي حضراتكم هنحاول نفك السماعة مع بعضينا. طبعا مش هنفكها بأي حاجة وخلاص نبوظها، أكيد في مكان معين بيبدأ فيه الفك، زي اللي هو المكان اللي أنا بفتح منه دوت، دي علامة. بحط الجفت حضراتكم من المكان ده كده وباجي افتح السماعة سنة سنة، هي نظام كليبسات تخش ببعضيها وهتفتح معانا السماعة زي ما حضراتكم شايفين كده اهيت. ادي الظهر اهوت، والحتة اللي بتلمع داخل الظهر البلاستيك ده هو الحساس اللي بيخليها تطفي اوف واون. وهنا حضراتكم العمود اللي هو الاصفر ده هو الاوف والاون. هنا حضراتكم ادي منظر السماعة من جوه، ادي هنا البوردة اهيت وفوق منها البطارية. ولو شلنا البطارية هيبين لنا تحت البطارية في ايه. ادي حضراتكم اهوت تحت البطارية يوجد المايك ويوجد الاي سي اللي هو الخاص بالباور بالبوردة نفسها، والاسلاك اللي هي داخلة داخل الطرف التاني في القطعة السوداء ديت. دي حضراتكم السماعة اللي هي سماعة الأذن اللي هي مش شغالة. أما التانية دي حضراتكم القطعة بتاعة الشحن لما احنا بنحطها في علبتها بتشحن، ودي البطارية. وهنا حضراتكم العمود ده اللي هو الأوف والأون زي ما احنا اتكلمنا عليه، تمام. والحساسات، ودي لمبة الإشارة اللي هي بتبين لنا إذا كانت البلوتوث معانا شغال أو سماعة شغالة ولا لأ. طيب حضراتكم احنا مشكلتنا دلوقتي مشكلة الصوت. الصوت حضراتكم مفيش صوت خالص. وايه السبب؟ السبب اكيد مية او عرق او حاجة زي كده دخلت السماعة مرة مع مرة، فدخلت الى الرق اللي هو بتاع السماعة نفسه فقطعت السماعة صوت، تمام. زي ما حضراتكم شايفين طبعا البوردة سبحان الخالق العظيم كلها على بعضها حجمها قد ايه. يعني البوردة نفسها هي دي المسؤولة عن الارسال واستقبال في البلوتوث. طيب هنا حضراتكم هنحاول نخرج السماعة مع بعضينا ونشوف مشكلتها ايه. جايز يكون في رايش ولا حاجة جواها، ولما يتشال الرايش دوت تشتغل. ده اللي احنا هنشوفه مع بعضينا دلوقتي. طبعا احنا هنفك السماعة واحدة واحدة زي ما انتوا شايفين بدبوس ابرة او اي حاجة بسن كده، بس اهم حاجة ان احنا نبقى حريصين جدا واحنا بنفك السماعة او السماعات دي عامة. يعني هي بتبقى لازقة بلزق دبل فيس، فطبعا اللزق بيبقى قوي شوية
فبيخليها ثابته. ادي السماعه خرجت معانا اهي، تمام. هي لها سلكين، سلك احمر وسلك اسود. الاحمر ده الموجب والاسود ده اللي هو الارض اللي هو السالب. هنا حضراتكم ده المغناطيس دوت، مفيش مشكله فيه. لما احنا شلنا السماعه فالمغناطيس اللي هو في السماعه ده اتنطر ودخل على السماعه. ادي السماعه حضراتكم اهيت، ومكان السماعه اهو مباشر على طول، ممكن يخش منه ميه، ممكن يخش منه حاجه. وده المكان اللي بيركب فيه المغناطيس المربع اللي كان قدام حضراتكم اللي هو خرج مع السماعه. طبعا الكاميرا مغبشه، لكن هتركز معاكم دلوقتي. وهنا حضراتكم هنشوف بقى المشكله عندنا ايه، وايه حل مشكله السماعه دي. هل هنركب لها سماعه تاني، ولا هنحاول نشغل السماعه ديت، ولا هنعمل ايه مع بعضينا. وده المايك حضراتكم اللي هو بيلقط الصوت، المايك شغال مفيهوش اي مشكله خالص. طيب لازم نفكر كده هنعمل ايه. طب نعرف ازاي اذا كانت السماعه دي بايظه ولا مش بايظه؟ ما جايز يكون اي سي الصوت نفسه هو اللي بايظ. هضطر حضراتكم اجيب اي نوع من سماعات الهاند فري العادي واتاكد ان السماعه شغاله، تمام. وهضطر افصل بقى السماعه اللي هي الاصليه بتاعه اللي هي السماعات اللي قدامنا احنا بنصلحها ديت، اللي هي الريدمي ديت. وهنفصل السماعه كده ونعرف الموجب والسالب، وهنوصلهم في السماعة اللي هي بتاع الهاند فري اللي انا جايبها، اللي انا واثق ان هي المفروض شغالة. وهتبين لنا لو كانت شغالة السماعة هتشتغل معانا وهسمع صوتها كويس. مش شغالة وجربنا سماعة واتنين وما اشتغلتش، هيبقى المشكلة في البوردة الأساسية اللي هي بتخرج الصوت والبلوتوث والحاجات ديت للسماعات والمايك والكلام ده. طب انا دلوقتي بفك السماعة السماعة اللي هي القديمة، وبوصل السماعة التانية وهنجرب. ادي دي اهو وصلت السماعة التانية اهيت. دي سماعة عادية اللي هي بتاع الهاند فري العادي يعني، دي فيها موجب وسالب وهتشتغل برضك، لكن طبعا مش هينفع تركب في المكان التانية لان دي كبيرة. عشان نركب سماعة في مكانها لازم تكون سماعة زيها بالظبط، ودي ممكن ناخدها من اي سماعة ايباد تانية وبتاع ونركبها يعني. اهم حاجة احنا عايزين نطمن اذا كان في صوت ولا لا. طيب هنا حضراتكم انا لما جربت لقيت السماعه اللي في ايدي ديت شغاله خلاص، الصوت طالع كويس ومفيش اي مشكله خالص. اما السماعه الاولى انا جربتها دي ما اشتغلتش، لكن التانية دي لما ركبتها اشتغلت معايا وادتني صوت الاوف والاون والبلوتوث والكلام دوت زي ما حضراتكم بتسمعوها مع تشغيل السماعه او قفلها، تمام. يبقى احنا عندنا حضراتكم المشكله هنا اصبحت في السماعه نفسها هي اللي فيها مشكلة، والبوردة نفسها ما فيهاش اي مشكلة خالص. وكده يبقى عرفنا المشكلة ايه. وكده لو قابلتنا اي مشكلة في المايك، في البطارية، في اي حاجة، تقدروا تفكوا السماعة وتقيسوا وتشوفوا المشكلة فين بالظبط. وكده حضراتكم ادي منظر السماعة اهيت ومنظر السماعة التانية، تمام. وكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو، وهنختم بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وما تنسوش تشتركوا معانا وتفعلوا الجرس وتضغطوا لايك ليوصلكم منا كل جديد.